بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. وجدت لهم الماكلة ديالهم. دول الاخوان نقيطه نقيطه، ما كتخنقوا ما والو، نقيطه. شوف الصغير، ارى لي الصغير، ارى لي الصغير. الصغير هذا ما يعيش معكم، هذا العمر ديالهم 16 يوم. وحقروا عليه. الله يرزق كل واحد. ها صغيور كي غيدرقوه. الله يبارك. كل يلا تقعدوا على خوكم. فين هو خوكم؟ هاو شوف ندرقوه لي هذا. نوض شاي، نوض نوض نوض. صغيور كيهرفوا عليه، هذا صغيور كيغمقوا عليه. تريحوا نتوما مالكم نتوما طماعه هرافه. زيد شاي، ارا شاي الصغير، ارا لي الصغير. ارا لي الصغير ياكل. زيد شاي، زيد. يلا بالك بالك. اوكي naviguer على روحك. زيد زيد. والله العوينة، ارا لي العوينة نمسحوها. ارا لي العوينة نمسحوها. زيد naviguer جي. ارا لي هاد العفاريش هادو تبارك الله ما شاء الله. يلا تفطروا. ارا نتشاي. عندك الطيح. ارا نتشاي هاك زيد اجي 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 نتا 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 ما كليتيش بزاف، زيد زيد اجي. باقي صغيور كيعفطوا عليه، صغيري الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. فراخ الحسون، تحية لجميع المواليع، كاع الناس اللي كيعشقوا طائر المقنين، هذا هدية لكم، الله يبارك. تحية للإخوة الجزائريين، مبروك العيد على جميع المسلمين، مبروك عيد الأضحى على جميع المسلمين. تجلخ هذا كنقيو ليه، راه نقيو لك، نقيو ليه واحد شوية بقى ليه في ال moustache لاصق ليه في المنيقير ديالو. الله يبارك الله يبارك. هذا باغي ياكل هذا. يلا زيد باقي هاد شوية هذا، يلا زيد بجوجكم، زيد يلا demandez demandez. راه نحيد لك واحد الشعرة ديال القطن كانت واحله ليه في الجبهة ديالو. اوبا الله يبارك، اللهم بارك وزد في ذلك يا رب، اللهم بارك وزد في ذلك يا رب. الحمد لله الإخوان، وأخيرا يسر الله الأمور، نتجنا فراخ. كانوا 5 الإخوان، ضاعوا 2، قدر الله ما شاء فعل. 2 ضاعوا بأخطاء الإخوان، هاد الأخطاء غادي نشاركها معكم. بالنسبة للفراخ الإخوان، كاين الإناث اللي ما كتكونش متعودة توكل. مثلا الأنثى عندي أنايا أول مرة غادا تفرخ، أول مرة غادا تنجب، رغم أن في العمر ديالها 4 سنوات. العام اللي فات كانت خرجت ليا بيض فارغ à blanc، لأن الذكر ما كانش عندها ذكر. جبت واحد 2 ذكور من عند الأخ نعيم، مدينة قديمة، شكرا ليه، صراحة إنسان الرجولة كما تنقولوا بالشعبية. مسحت لي غير العوينة ديالو. مهم الاخوان، قلت لكم الاخوت النسوة ما كتكونش كتعرف توكل. ملي كتكون الانثى ما عندهاش تجربه في التاكيل، يعني خصك ترد البال اخويا نهار الفقس، تكون حاسب البيض نهار اش غادي يفقسو، وان شاء الله كتحاول توجد الماكلة. الاخوان راه كاين الماكلة ديال الفراخ، كاين الافانتياه، كاين السيريليوز. انا بديت معاهم بسيريليوز لحد الان كنوكلهم، البواطه باقا ما سالاتش، فيها خوتي 100 غرام ولا 80 غرام. المهم مشيت البارح خديت لهم الماكلة ديالهم، قال لي راه ما بقات سيريليوز، راه بقات غير الافانتياه. جبت الافانتياه لان شفت اخوتي العديد من الاخوان المواليع كيخدموا بالافانتياه، جبتها باقي ما قصاش حتى تكمل هاد البواطه. المهم الاخوان، ضروري يكون عندكم الاكل ديال الفراخ، ضروري ضروري باش الانثى او تعاونها، ولو الانثى تكون كتوكل. اخوتي راه بزاف، قلت لك اخوتي ضاعوا ليا جوج، نقول لكم السبب كيفاش ضاعوا. ضاعوا الاخوان، الفرخ الاول ما عاونتهاش، مات بالجوع. وفرخ اخر اخوان انا اللي تسببت في الموت ديالو، نطلب من الله يسمح ليا. كنت كنوكلهم الاخوان وما كنتش كنوكلهم. هاد الحقنة هادي راه زوينة في التاكيل، ها هي حقنه رقيقه صغيرة راه معروفة كلشي يعرفها. هادي الاخوان زوينة في التاكيل، هادي كتعطي للفريخ غير داكشي اللي باغي. هانتوما الاخوان غنوريكم واحد التجربة. هادي اخوتي راه رخيصة، راه ما عادش كدير شي درهم لوحدها، مول الصيدلية الا كان جاركم يعطيها لك فابور. هادي الاخوان هانتوما شاهدوا معايا كيفاش كتخرج النقطة، نقطة سبحان الله. هانتوما شاهدوا معايا، هانتي نقيطه ما عمرو يتخنق ولا شي حاجة. فريخات راه شبعوا، زيد. هانتوما الاخوان شاهدوا معايا، ها هي نقيطه. الله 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 الله، عمرتو من عينه. زيد، ها هي اخوان نقيطه، كتحطها ليه في فمو، نقيطها تحطها ليه وتجبد. شي اخوتي طريقه التاكيل ساهله، طريقه التاكيل.